صباح الخير الكبيدات، نهاركم مبارك سعيد، نهاية اسبوع موفقه. اليوم الحد الكبيدات غادي نشارك معكم الروتين ديالي ديال اليوم، الغديوه ديالي اللي عندي فيها هاد الحوته الكبيرة. شاركت معكم حوتات صغار ولكن هذه حوته كبيرة اللي غسلناها مزيان. النوع ديالها ما عرفتش السمية ديالها بالضبط اشنو سميتها، المهم غسلتها مزيان، رشيتها بمليحه من الداخل. المهم هذا النوع ديال الحوت زوين، ما فيهش الشوك بزاف. فلحته من هنا، درت الفليفله ومطيشه مع البصيله، درت فيهم شوية ديال المليحه والابزار. الحشوه اللي غندير في هاد الحوته، سلقت الروز ها هو نص سلقه، درت معلقه ديال الهريسه، تحميره fumée، الابزار، سكينجبير، الخرقوم عرق والملحه. وعندي هنا على جنب الربيع والثومه. البطاطا اللي نسلقتها حتى هي نص سلقه، غادي نزين بها هاد الحوته ديالي. وغادي ندوز نعمر الحوته، نخلي شوية بسم الله، نخلي شوية البطاطا. صافي غادي نعمر الحوته ديالي مزيان من داخل، وندوز باش نشرمل البطيطه حتى هي نستفها، نصيفطها الفران الزنقة طيب وتقرمل، حيت هنا في الدار ما غاديش طيب ليا كبيرة بزاف. وهنا معكم الكبيدات، نهاركم مبارك سعيد. عمرت الحوته ديالي الكبيدات بالروز كيف ما كتشوفوا، عمرتها وتبلتها مزيان. البطيطه حتى هي شرملتها ودرتها هنايا، وخديت جوج مطيشات حكيتهم مع شوية ديال التحميره fumée، الابزار والمليحه وزويته رومية. غادي نديروها فوق الحوته ديالنا باش تعطي واحد التحميره واحد التعليكه واحد البنه لهاد الحوته ديالنا. هاد الشرموله كتسرعها وتلددها خصوصا في الفران، كتعطيها واحد التكرميله واحد اللوين رائع ومحمر وبنين في نفس الوقت. صافي غادي نزيد عليها زويتينات كحلين، الا عندكم الحامض ديروه، انا ما بقاش عندي. صافي غادي نديها طيب في الفران، ومني طيب غادي نرجع نشاركها معكم. اضافه الكبيدات غرست هنايا وريقه ديال سيدنا موسى، ها هي مزيانه طلق فيها البنه. صافي غادي نديها دابا زويته بالروميه من الفوق، غادي ندخلها طيب ونرجع لكم. كبيدات هذه هي الحوته ديالنا من بعد ما طابت، كتجي مقرمله وناشفه، وبالصحه والراحة، ونهاركم مبارك سعيد الكبيدات.